ليش اني ضمك الهاي؟ ضمك للكبار. زوم. ايش لحد يسمعنا فدوى لعينك، اسكت انت جابك مو تقول اريد اتزوج. 100 مرة قلت لك ويا هاي المريمة نشتغل، شوف ماتت ام صقبان. ماتت شنو؟ قومي صقبان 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 صقبان. اكو واحد راح يسبح شيء طلع مبلل. اضحك ايش بيك؟ على بالي ابد ما كان فرق. على بالي ماما شو اسوي؟ يعني سمير هذه ظروفه شو اسوي له؟ اما صدق وصي يا لك صدق الدندو. 10 to 9. هاي حاطين لك بتيتها جوا وفوقها مي وفوقها طبقه مال دهن. اقول لك تنا كسر مهرك. وانا اقول احترق صفحتك ام صقبان. اكو واحد شعره طويل راح للحلاق. على ويش ماخذه عليهم كمبياله؟ اها حتى يبقون بايدي، اخاف يفكرون يلعبون بذيلهم يا ام سمير. هلا هذا سمير عبد الكريم؟ هذا سمير. يلا سوي لنا بيات عد شبول. عدوا عدوا. الليلة ويا هواي ابد تتسمى اليا. الله خبر خبر خبر.